قنور وابو شامي. ولك شنو هاي اليوم؟ اليوم شنو ثلج؟ ولك شنو المركز اليوم؟ هسه مال ثلاثينيات هذا الجو. وحق هو قنور وابو شامة. بوه كفيلك العباس اليوم غفلنا غفل. عمي حتى غماصه ما مشترين. شو القضية؟ ها؟ بيناتنا العباس والحسين. وحق هو قنور وابو شامة. بوه مو برودة اليوم. اليوم مو برودة غيم طرقعه. عمي غماصه ما مشترين، احنا رايحين للمسوقين. سويت بينا ديري انا ويا اللي سوالفك تسواي. Oh, can hear me, oh my God.